سلام، أزول ولا نزول. نسمعوا لهاد البوال اللي راهو يتعصر علينا، يهدر ويتعصر، الخوف لا يطلقها تحتو ونحصلو فيه. Heureusement كاين les pampers، فهمت كيفاش؟ كاين les pampers يشدولو شوية. شو كي يتعصر، اسمعوا له واش يهدر على بالكم. يبقى سرابا بعيدا المنال. من هذا المنطلق سنظل نعمل في الجيش الوطني الشعبي تحت قيادة السيد رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني على منح الجزائر. شفت، ما يذكرش اسمه تفون يا خويا. كانوا يقولوا بكري راها القوات البحرية بلا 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 عبد المجيد تفون، درك ماهوش يجبد اسمه كاع، راح يديروا له كاش عفسه. باين. نزيدو نسمعو شوف شي خرط. اسمع هادي الكبيرة هادي الجاية. الجزائر القوة الكفيلة بالمحافظة على حق شعبها في العيش عزيزا مكرما في كنف الاستقلال والسيادة. شفت كيفاش أنا قال لك شغل، الجيش قوي منا نقوي نفوسنا باش واش يديروا؟ باش يحررنا ونعيشوا معززين ومكرمين. تقولش حنا رانا تحت الاستعمار، فوقت لا فلان هكذا، فوقت الاستعمار، وشغل هدايا porte-parole او يهدر من الخلفية على بالك، من صوت العرب، راح نحرركم يا جزائريين من العدو وكلش، تعيشوا مكرمين احرار. شو راهو يتعدى علينا حنا؟ شكون راهو مستعمرنا؟ حتى بلاد ما يستعمرنا، حتى بلاد. شكون اللي يتعدى علينا؟ كش ما شفتوه قنابل كيما غزة ولا ما كان والو. شكون اللي راهو حاكم البلاد؟ انتوما اللي راكم حاكمين مخابرات إرهابية، انتوما اللي ما تخليوش الجزائريين يعيشوا أحرار مكرمين وكدا وكدا. شكون يقول؟ على بالك قربوا الانتخابات هما حاشاكم يخروا وينشروا، على بالك اقسم بالله هم خايفين هكذا. شوف هم على بالهم الجزائريين، فهمت؟ على بالهم هم يجيبوا لهم الاخبار المخابرات الارهابية في الجزائر هكذا، على بالهم الانتخابات. شوف هذا يحمينا. روحوا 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 نتوما عايشين معززين مكرمين واحرار، نتوما اللي راكم تحطموا في الجزائر وتسرقوا في الجزائر وتقتلوا في الجزائريين وتهاجروا في الجزائريين. وين؟ فهمت كيفاش؟ باينة هادو تاع التسعينات هادو اللي جاو، قليل ما درتو في التسعينات، قليل ما درتو في التسعينات، قتلتو الشعب 200,500 مفقودين، وراهم إرهابيين، صح إرهابيين غرسوهم تحت الأرض ولا هربوهم، وانتم ما لقيتوش واحد منهم. 200,500,000 جزائري ما لقيتوش واحد. يا أخي انتوما غير يحطوا واحد جام في الفيسبوك ولا تلقاوه، وهادو 200,500، 200,500,000 جزائري ما لقيتوهمش، باينين بلي نتوما قتلتوهم هكذايا. خاوتي راهم يخراو وينشروا حاشاكم، راهم خايفين، خايفين على بالهم الجزائريين ينوضوا وينوضوا ويحاسبوكم. سلام، أزول ولا نزول.